السلام عليكم، يا اهلا وسهلا بكم. صباح الخير، صباح الخيرات، رمضان مبارك كريم. تصوموا بالصحة والهنا. قدر الله وما شاء فعل. كنت معولة ندير لكم وندير لكم وندير وندير وندير، مع انني قلت ان شاء الله، ولكن ربي ما مريضه شوية من يديا، ما نقدرش نستعملها. Donc ولدي اليوم الفطور، اول فطور تاعنا اليوم برعاية ولدي. ولدي اللي غيدير الفطور. راه نصب الحريره، سمحوا لي ما صورتها لكمش، غنصورها لكم في الاخر. ودابا راه غينصب ليا الطاجين حلو. دار البصله، دار لها القرنفل ودار الزبدة ودار على راس المعلقة الصغيرة تاع الملح، une pincée de sel. دابا غيدير القرفه وغيدير السكر. Voilà، غيشعل عليه. راه دار المشماش والعينه، دارهم في الماء غليان، بدل لهم الماء زوج مرات، الماء يغلي ومن بعد غادي يلوح المشماش هو الاول. انا ما تنديرش فيه اللحم، تنديرو comme dessert وخلاص. غي يخلي هذاك الشيء يتعسل مع بعضياته ويدير المشماش، وملي يدخلوا شوية الطياب يدير العينة ويدير الشباح اللي كنا خدمناهم مع بعضياتهم. صافي، هكا نخليهم يتعسلوا، تذوب الزبدة ويتعسل داك السكر. البصل تيعطي ذوق رائع وتيبقى فيه النغمة ديال زمان. ساعات تندير طاجين حلو كما يقولوا بلا ما ندير فيه البصله والقرنفل، ولكن عزيز عليا هذاك الريحة تاع القرنفل تنديرها مع البصله، ما تنحكهاش. في قسنطينه تيديروا الماء تاع البصله، انا تندير هكا، تتعطيني ذوق وتعطيني طعم وتيبقى الماء صافي ديال الطاجين حلو. صافي، دابا تيضيف المشماش. صافي، الله يرضي عليك ولدي. شكرا شكرا ولدي. علموا وليداتكم يعاونوكم، علموهم، ماشي عيب، لان الانسان ما عارف شنو كاين في الدنيا هذه، كل شيء ممكن. صافي، هكا نخليوه دابا واحد 2 دقائق ولا 3 ونديروا له الماء، نغطيوه بالماء ونخليوه يطيب شي شويه، واحد 5 minutes ولا دغيا تيدخلوا الطياب الا كانوا الفواكه زوينه. ملي نشوفوا هذه دخلها الطياب غادي نديروا العينة ونديروا الشباح، ça y est، ومن بعد نديروا السكر. صافي، هنا انا ما كنتش معاه، donc خليته، قلت له التعليمات شنو غادي يدير. كنت تعبت ومشيت جلست وخليته هو كمل. المهم ان شاء الله يطلع هادشي كيما يحب الخاطر كما يقولوا. خلاص، خليته وحده هنايا، راه تيخربق وحده، mais مسكين خليته اليوم. ما عرفتش، قال لي علاش وقعت لك هادشي في النهار الاول ديال رمضان؟ صافي، هنا دابا ضاف العينه، دابا غيضيف الشباح ويضيف السكر. المفروض يضيف السكر، هادشي اللي قلت له. خليته بوحدو هنا، ما قدرش يهضر. صافي، دار un bol ديال السكر، لحقاش قلت له انايا دير un bol ديال السكر. تيوري من نيتو مسكين. والله حبيت نشارك معكم هذا الفيديو لان غيبقى souvenir نتاع اول يوم رمضان. صافي، هنا هكا يخلي السكر يذوب غير بشويه، غادي يذوب. كنت نسيت باش نجيب الماء زهر، ماشي جبتو، سالا ليا خلاص. Alors قلت له، قال لي ما كاش، قلت له دير معلقه، مغرفه تاع vanille ومغرفه تاع la poudre ديال مزهر، l'arôme تاع المزهر. دارو هو ولا صافي، وكانت هذه هي النتيجة ديالو. Apparemment راه جاي زوين. دار tranche تاع حامض، صافي نتفكرها ما ننساهاش. صافي، هذا ما كان، وبصحه والهنا. حب.